السلام عليكم شباب، إيه الاخبار؟ في طرق نصب جديده ظهرت الفتره اللي فاتت للاسف. ناس كتير بتقع فيها وبيستغلوا الشباب اللي نفسها تسافر وبتدور على فرصه كويسه ليها وتغير من حياتها اسوأ استغلال. شفت اكتر من شخص حصل لهم الموقف اللي انا هحكيه ده، وشوفوا احنا وصلنا لايه. والله انا بزعل جدا على الناس اللي بحسها بتتعلق على قشاية، ولو اي حد قال لهم اي حاجه هيصدقوهم بمجرد انهم وعدوهم بسفر وشغل وكده، وبيدوهم اللي هم عايزينه، فلوس وكل حاجة، وبيعيشون بقى الوهم. ناس بقى فعلا ما عندهاش ضمير. وهوريكم على أرض الواقع بالصور ايه اللي حصل. بس ما تنساش اللايك ورأيك في التعليقات، وركز بقى معايا شوف الجديد من طرق النصب. من فترة كده واحد نزل على جروب ما يعني تبع الجالية، بيسأل على اللي حصل له ده نصب ولا حقيقي يعني. هو انه لقى تقريبا على الفيسبوك اعلان عن توظيف لشركة بتوظف ناس في الامارات عادي جدا. الراجل مقدم السي في بتاعه وقال نجرب مفيش مشكلة. وبعد فترة تواصلوا معاه على الايميل وقالوا له في انترفيو عن طريق برنامج زوم اونلاين يعني. فعلا الراجل عمل المقابلة عادي وسألوه عن شغله وكل حاجة وخلاص تمام. بعد اسبوع بعتوله ايميل. تمام. بقى على ايه ايميل بقى ايه؟ بليتر الشركه، يعني في كده ايه هيد ليتر عليه ايه رمز الشركه والكلام ده، عليه شعار بقى الامارات العربيه المتحده، وكاتب العنوان بتاع الشركه في دبي يعني، ورقم تليفون اماراتي، وكاتب نيابه عن الاداره الماليه لفرع دبي للشركه نحيط سيادتكم والكلام الحمصي ده. علما ان هو بقى بناء على ارسال سيرتكم الذاتيه مثلا من اسبوع من خلال اعلان الوظائف التابع لنا على الفيسبوك. باين اول مناسب، مفيش شركه محترمه اصلا تعمل اعلان وظائف على الفيسبوك. لازم عن طريق ايميل رسمي او عن طريق موقعها الرسمي او على مواقع للوظائف المعروفه يعني. المهم قال له انه ايه تم اختياره يعني مثلا بشكل نهائي وبصفه نهائيه لشغل وظيفه بيانات على برنامج محاسبي جاهز يعني. وانه هيتدرب اول شهر، وطبعا مدفوع الاجر في مقر الشركه بدبي، وبصفه نهائيه التعيين ده يعني. والشغل من اول يونيو الجاي، العقد سنتين. بعدها بقى ايه كاتب بقى تفاصيل العقد بقى كلها مميزات، كلها مميزات واغراءات، زي مثلا 8 ساعات مثلا للشغل ويومين اجازه، والراتب 5000 وزياده سنويه 1000 كل سنه. طبعا مفيش الكلام ده خالص في الحقيقه. تقدر تجيب عيلتك بقى اي وقت على نفقه الشركه، والتذاكر كمان فاهم متاحه، وتوافر مثلا سكن ليهم تبع الشركه. كل دي مغريات زي ما يكونوا هيجيبوا مقدي يعقوب مثلا. تأمين بقى صحي بقى للأسرة وتوفير مواصلات. بس ايه كاتب حتة كده في الآخر برضو ان ايه لا علاقة للسفارة الإماراتية بمصر في الوقت الحالي بعرض العمل ده. ليه بقى؟ طبعا عشان ما يروحش تسأل بقى في السفارة وعن الشركة والأوفر ليتر ده، الكلام ده هيتكشف بقى. وبعدها ايه كاتب انه ايه يتم استخراج التأشيرة وتوقيع وتوثيق العقود علشان ايه يتعاملوا بعدها من خلال الكلام ده. وكمان كاتب حاجة تكشف انه نصاب. بيقول موقعنا الالكتروني المذكور قيد التطوير والتحديث. فاهم؟ فحاليا شغالين على تطويره خلال اسبوعين. في حالة الموافقة على العرض ده اخركم يومين، وانا فبيستغل يعني في عايز ايه يغريه وتنجز يعني، ما تفكرش ولا تسأل حد. فترسل لنا مصوغات التعيين اللي هي اللي جايه اللي انا اقول لك عليها دي، وركز بقى ايه على اللي جاي ده. عايز ايه؟ عايز شهادة ميلاد وبطاقة شخصية وشهادة تعليم وشهادة الجيش والسي في وجواز سفر ساري. كل بقى الأوراق دي بتكون بقى ايه معتمدة بختم اعتماد صحة بيانات المستندات. وهنا بقى النصبايا ازاي بقى، ركز معايا. عبارة عن ايه بقى اعتماد صحة البيانات دي؟ هي استعلامات خاصة فعلية ميدانية، هو بيقول كده، لإثبات صحة الأوراق المطلوبة بالكامل. هو كاتب كده. وتستخرج من إحدى شركات خدمات رجال الأعمال أو الخدمات المتكاملة الخاصة التي بها خدمة الاستعلامات، زي شركتين وكاتبهم بالاسم. تمام؟ هو قايل أساميهم يعني. عايزك تروح بقى توثق الأوراق دي بتاعتك دي في الشركة دي أو دي. بخصوص بقى ايه بقى، عشان تدفع فلوس مقابل التوثيق ده، على اساس بقى ان التوثيق ده علشان يتأكد ان اوراقك سليمة، وانه طالب ده بسبب انتشار ظاهرة التزييف والتضليل والتلاعب في الاوراق الشخصية يعني والكلام ده. هو مش فارق معاه طبعا الاوراق، هو مهم انك تروح وتدفع للشركة مبلغ كبير. بس بصرف النظر عن المبلغ كبير ولا صغير، انت ليه بتعشم حد انك تصفره وتخليه يتسحل في اوراق ومشاوير؟ وعايز مثلا تثبت انك مش نصاب
انك مش هتاخد منه فلوس بس بتاخدها بطريقة تانية، وبعد ما يروح يدفع تقول له استنى ايميل او رسالة مننا فاهم؟ وطبعا ولا هيعبره تاني لانه خلاص هو لم الفلوس من الناس وبيركنها على جنب، يسقع على الناس بقى، خلاص خدت لنا الفلوس ومش هيرد عليك. هو عامل زي الصياد بصراحة، يعني بيرمي ويطلع بأي حاجة زي ما تيجي بقى، يطلع بقى بعشر أشخاص، 10 20 30، فاهم؟ يطلع ب100، هيعمل مبلغ محترم. والضحية يعني الناس الغلبانة اللي عايزة تشوف رزقها في بلد تانية ونفسها تسافر. والله العظيم بزعل جدا وبتضايق من حال الناس ده. في حالات كتير بشوفها، ناس بتبيع دهب مراتها ومراتاتها يعني، واللي بيبيع عفش بيته، واللي ياخد قرض، واللي يستلف عشان يسافروا ويجربوا حظهم، بس بيقعوا مع نصابين يقولوا لهم هات فلوس واسفرك واعمل لك اقامه وهشغلك بمرتب مش عارف ايه، وياخد الفلوس ويختفي. وحتى لو فعلا سفره، اول ما بيجي البلد بيسيبه، ما بيعرفش، بس ما بيقولوش بقى انت هتعمل ايه ولا تعمل، لا بيسيبه يقول له عيش حياتك. انت بقى الشغل بقى يا جماعه في الامارات عن طريق حاجتين ملهمش تالت. دول اغلب يعني الناس اللي بيجوا بيشتغلوا بيها. اول حاجه يا اما عن طريق انك تيجي فيزا سياحه عادي وتدور على شغل زي باقي الناس، وانا نفسي عملت كده، او يا اما تيجي عن طريق شركه توظيف معتمده. وده بصراحه بيبقى قليل قوي، يعني معظمها بيبقى شركات نصابه. قليل قوي ان انت خلاص الكلام ده ممكن في السعوديه او في الامارات، بس كان زمان. دلوقتي الموضوع بقى صعب قوي ان انت تلاقي شركه توظيف من مصر مثلا وتوديك الامارات بمبلغ معين. اعتقد الموضوع ده بيبقى لازم تسأل عليه كويس قوي، عشان لو ده موجود كانت يعني تلاقي الناس كلها راحت يعني وعايزة تسافر، حتى لو هتدفع عادي. فما تخليش حد يضحك عليك بالمناسبة. الشخص اللي اتعامل معاه الحوار ده كان بيسأل ده نصب ولا لا، كان شاكك كمان. وفي ناس تانية للأسف كملت في الحوار ده وراحت ودفعت للشركة فوق 7 و8 آلاف للأوراق بتاعتهم يعني. يعني هتلاقي اللي يصدق وهتلاقي اللي يفكر بعقل يعني. اتمنى من كل الناس ما تصدقش اي حاجة على النت او اي شخص بيبيع الوهم. صدق ان انت من حقك تسافر وتجرب، مفيش حاجة، بس عن طريق الطرق المعروفة اللي انا قلتها لك والمضمونة، مش عن طريق اي حد تاني يعني. واي حد ياخد منك فلوس اعرف ان هو مش تمام. ربنا بيرزق كل الناس ويوفقها ويبعد عنها معدوم الضرر دور ان شاء الله. متنساش اللايك لاخوك ورأيك في الكومنتات واشترك في القناة، والسلام عليكم.